هذا grey wolf، الذئب الرمادي. عنده مشكلة، عنده مشكلة منطقة بيرفع راسه بشكل غير طبيعي، بيرفع بطنه بشكل غير طبيعي. بده يطلع الاكل تاعه. طلع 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 شيء من بقايا اكل طلعها. هلا صار كويس كله طبيعي، بس كان بده يطلع شيء من معدته. هلا حاليا طبيعي. هذا الذئب الرمادي.